يا الله يا الله. لا شو قصة هالإحم؟ حدا مشغلك اليوم سحراتي؟ لا بس محروس بيقول لك ابعتي له بنطلون. إيه شو أنا فاتحت له نوفتين؟ لا بس بيقول لك إنه الكلب يلي بعتيه لعنده امبارح بالليل نتف له بنطلونه. حكى من المستشفى. من المستشفى؟ إيه جميل، لك جميل ولا جميل، جميل ولا لك هلا وقتك أنت ومرتك. جميل. الله يوفقك انت والاستشهادي. يانو يانو يانو، شايف شلون بيحكي ايطالي بيعضوا الكلب؟ ولي يا لطيف، شو هاد منتفك تنتيف؟ ما في شيء يا مدام، ما في شيء. آه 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 كل هالقد شرس؟ خدوش يا مدام، ما في شيء. شرس كثير؟ آه آه شرس يا مدام، شرس، الله لا يشوفك يا مدام. ان شاء الله ما في جروح غميقة. ما في شيء، فايشة يا مدام، فايشة على الشط، ما في شيء. ليش اخذوك على المستشفى لكان؟ نقروني ابره ضد السعال وصفيان لسه عندي 20 ابره بدي يعطوني يا ولسه. امي انا ما دخلني، لا تبقي تفيقيني الصبح، ما لي علاقة بكل هالموضوع. وسعيدة؟ سألك شي جميل؟ سألني بس ما حكيت له، بس قلت له انه الكلب هجم علي. برافو عليك، ما بدك توصاي. اليوم انا ببعت فرج معك، تعال روح ارتاح، لك تعال تعال تعال. كل شي فهمته. شعر راسك ليش واقف؟ شعر راسي من رعبي يا مدام، من رعبي، الله لا يورجيك. يبعت له فالج نصفي هالابو زكي، شو مأذي. شفتوه شفتوه؟ مرت عمي مرت عمي، اما شو سهرة يا مرت عمي، من زمان ما صرنا اختها لهالسهرة. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا كثير. انبسطنا كثير مرت عمي، اشتهيناكي تكوني معنا. مو دايم تلك هالفرحة، مو دايم تلك. فراج الك ولا للديب؟ خس الديب مرت عمي، خس الديب. في لك مهمة عندي، الحقني. شان العرس. تعي تعي. طيب مرت عمي، وشو بدنا نعمل بالكلب الاسود؟ انت ما دخلك، انت بس هديله اياه هو بيتصرف. يعني محروس يعرف وانا ما اعرف؟ اسرار الناس مو لعبه، ما دام السر طلع برات اثنين شاعة. طيب خليه هو يهدي لي اياه وانا بتصرف. ولا يهمك، انا حاسبه الحساب. بعدين فراج، انا قلت لك الك ولا للديب؟ قلت لي خس الديب مرت عمي، بدك تتراجع. مرت عمي ما بدي اتراجع، بس يعني طيب يا مرت عمي بركي نتفني الكلب مثل ما نتفوا لمحروس. لا انا حاسبه الحساب، رح ابعث له فروج بروستد تطعموه اياه. بروستد؟ ايه. طيب البروستد ناشف مرت عمي، بعتي له مسحب اطيب. لك شو بدنا نطعميه على كيفه ويضحك بعبه انه بعتنا له بروستد. شو استبينا؟ استبينا. مسيك. لك ايه انا بدي افهم بس وين عم تروح بخور وين؟ مو شغلك، مو شغلك، امشي يلا يسأل. مو شغلي، نازل على البزورية، طالع من البزورية. دقيقة لناخذ خبة. دخيلك يا هلا وقتك. الو يا الله ام جميل، يا ام جميل. لك شو في شباب؟ المطلوب بنطلونين، الجماعة بالمستشفى. وليد بنطلونين؟ لك جميل يا جميل، جميل جميل ولا جميل. لك شو بكون، شو الواحد ما بيعرف يرتاح بهالبيت. وشك على المستشفى. عضه هبشه. هلا ويعلقوا مع الكلب الا بشهر العسل تبعي. وزينب، زينب حميتوا الحمام؟ لا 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 لا، شو هاد؟ خلص ابو كيروزة، خلص. بس منظركم كثير بحزن. وين المدام؟ جوا عم تستنى. كوثر فينها؟ جوا. ابوك يا الكلب.